السلام عليكم، تنرحب بكم في القناة عالم ام حسنه، وتنشكركم وتنطلب منكم المزيد ديال الاشتراك مع الاحباب والاصدقاء باش نزيدوا لقدام ان شاء الله. غندير معكم هذه الوجبة ديال سميتو الفلفله مرقده. كاينه الفلفله بغيتي ديري غير الحمراء بوحدها، ديري الخضراء بوحدها، المهم هذه فيها الحمراء والخضراء، وغنوريكم داكشي اللي غندير معاه دابا. شوية ديال اليازير منسمات على حسب، الثومه حمراء بطبيعة الحال هي تكون المذاق ديالها زوين، سميتو ديال ورق سيدنا موسى، الرند كما تنقولوا ليه، نص كاس ديال الخل ديال العنبه والملح. وغنجيبوا القرعة ديالنا من طبيعة الحال الفلفله مغسوله، القرعة معقمه ها هي، غنحيدوا لها مغسوله ومسقطره، غنحيدوا لها غير الرويش شوية، نحيدوا لها شوية د العود، ما نكثروش بزاف. زوينة تجي زوينة. الحاجة ديال الدار زوينة، المكونات ديالها تيكونوا باينين، عرفتي شنو درتي فيها. وتنتمنىكم تشتركوا مع الاحباب ديالكم وتبقاو ديروا الاشتراك. الا بغيتي ديري غير الخضرة بوحدها ولا الحمراء بوحدها ماشي مشكل، المهم انتي اختيار لك. ها هي كتجي ساهل، بدا تكون طايبه في الدار مرقده، وقت ما بغيتي تجبديها تحتاجيها تجبديها. راه درت معكم الحامض ناجح وزوين، تيبقى عندنا العام كامل ما تيوقع ليه حتى شي حاجة، غير ما يضربوش البرد صافي. ها هي الفلفله ديالنا واجدة، عمرو القرعة مزيان. الا بغيت ديري فيها، بغيتي ديري معاها الحامض ديري الحامض، الطروفه ديال الحامض، انا درتها غير مع منسمات صافي. نديرو اليازير طبيعة الحال الا بغيتي، الا ما بغيتيش ما ديريش، الا ما بغيتيش ديري غير الثومه الثومه حمراء تيكون فيها المذاق زوين، ماشي بحال البيضة. الرند، ورق سيدنا موسى، والملح. غنبدا نديرو الملح دابا. بحال هاد القرعة غندير فيها 3 معالق ديال الملح. انا هنا درت 4 ديال الفلفله. وغنديرو الماء طايب من سميتو طايب بحال بغيت تعمري اتاي. غندير نص كاس ديال الخل ديال العنبه، وغادي نجيب الماء طايب. يلا دابا جبت الماء طايب، الماء غليان بحال بغيت تعمري اتاي، تديري على الفلفله بحال هكا. هادي باش تتسربي طيب لك. نديرو شوية ديال زيت المائدة من الفوق، واحد 2 معالق هكاك ولا 3 على حساب. انا عندي دابا هاد القرعة ماشي محكمة مزيان، ولا بغيتي تجبديها ما ديريش ليها ليد، دير لها معلقه، ولا الا لقيتي كاع سميتو ديال العود هي اللي مزيانه. نزيد مازال شوية باش تغطى القرعة. نديرها شوية ديال السلوفان من الفوق على حساب. عندي انا هاد القرعة غير ديال ال confiture، الا كانت ديك القرعة وهو ما احسن ديري ليه شوية السلوفان باش ما يدخلش ليه سميتو، باش ما تدخلش ليه الريح. زوين هذا، انا ديما تنديرو، ديما تيكون عندي. ها هي الفلفله ديالنا. تحطيها من هنا 8 ايام 10 ايام كاع غتلقاها طابت زوينة، وتتجي زوينة ومنسمه بالثومه وباليازير وورقة سيدنا موسى، وتتجي غزاله. وتنتمنىكم ان شاء الله المزيد من التعليقات ومزيد من الاشتراكات، وتشاركوا مع الاحباب والاصدقاء ديالكم باش يوصلكم كل جديد. يلا وشكرا.